ماشي غير اليوم. الا ما حركتش من سبته غادي نحرق من بني نصار، ما حركتش بني نصار غادي نقلع كلوه ونعطيها للحراق، نعطيها للحراق نقول له نبوس رجليك، اللي بغيتو ديه مني، قلع لي كلوه ونقدني انا وولدي. بغيت نمشي لاوروبا، كون لقيت الخير هنا ما غاديش نفكر نهرب ونمشي لاوروبا. اجلاله الملك، ابا ابا محمد السادس، نبغيك ونموت عليك. ملك يا حبيبي، دمروني دمروني، ولدي ولدي ما صاب ما ياكل. السي اخنوش الله يطول في عمرك يخلي لك صحيحتك، انا بنتك، ولدي ما صاب ما ياكل، باقي كلشي الخضرة زدتي فيها. انا مطلقه، ما عندي لا لسانه ما خدامه، باش غادي نعمر هاد البوطه؟ باش غادي نشري هاد الخضره؟ راه الماكلة وليت كنمشي عند صحاب السويقه ونقول له اخويا اعطيني بطاطا، اخويا اعطيني مطيشه، اخويا اعطيني قرعه. صحاب الخضرة ويقولوا لي اراي التليفون الا بغيتي نعطيوك الخضره. انا ما بغيتش نخدم الحرام، انا بغيت نخدم الحلال، بغيت ما ندخلش على ولدي الحرام. ما لقيتش. ملي يقولوا لك جيبي ال CV، جيبي ال CV الا بغيتي تخدمي. كنطلب من الجالية المغربية اللي في الخارج، كنطلبكم الله يخلي لكم وليداتكم، شوفوا هذا الفيديو وبارطاجيوه. الى عندكم وليداتكم بارطاجيوه. الجالية المغربيه، بغيت الفيديو ديالي يوصل لمحمد السادس. انا بغيت ولدي ياكل، ما بغيت والو. بغيت شوف، بغيت نخدم وبغيت واخا عندي غير salaire 150 الف نعيش بها انا وولدي، ندي ولدي ياكل، نشري الخضرة لولدي ياكل. ولدي راه بالجوع درك، ولدي راه بالجوع. ندير لك فيديو تشوف ولدي راه بالجوع، ولدي راه بالجوع. شوف ولدي، شوف ولدي.